السلام عليكم متابعيني، شلونكم؟ شخباركم حبايب قلبي؟ الصحة والعافية. اليوم راح نسوي لكم برياني على طريقتي الخاصة. ايش عندنا؟ عندنا كيلو تمن، عندنا بازليا شركة الجوكر، هاي كلش طيبة، منتاجها كلش طيب والله العظيم. هنا عندنا شعرية كوب واحد، هنا نص كيلو لحم مقطع وانا حامسته سابقا، باعوا مقطعناهن حامسته سابقا. مو بس عندنا برياني، وعندنا هنا تبسي راح اسوي لكم اليوم بالضلوع حبايب قلبي. هسه نسوي الخطوات. نحط الشعرية نحمسها زين، شعرية نحمسها زين بنات. هاي تحمسوها حبايب قلبي. شعرية راح ننزل التمن منقع، هسه نحمسه نكمل وارجع لكم. نحركه هيك التمن نصينه لين ما تكملين البقية. حبايب قلبي هسه عندنا هنا هاي الطاوة قليت بيها اللحم. ايش عندنا هنا؟ عندنا هنا نحمس شركة كالة. عندنا هنا نحمس شركة كالة وهاي البوتيتي طبعا حبايب قلبي. نحمسها ندير عليها شنو؟ مكعبات اللحم سويناه. حبايب قلبي كملنا هذا الحشو. هسه ايش عندنا؟ اكمل التطبيق مال البرياني وارجع لكم. حبايب قلبي عندنا هنا اللحم، راح اسوي لكم تبسي مال اللحم، نخليه على النار ونرجع لكم. هسه ما بعد رجعنا وياكم. هنا كملت عندنا الوصفة التبسي، راح نصبها بهاي الطريقة. نصب التبسي، نصب ويا التمن حبايب قلبي. طبعا بنات نثر التمن يخبل نثر، يا ريت تجربوها تندعولي. طبعا بنات هاي حبايب، هاي اللبن، هاي الزلاطة، وهاي التبسي. التبسي الطعم ماله كلش طيب والله العظيم. ولا تنسوني اللايك حبايب قلبي، وسهمكم العافية. مع السلامة قلبي. هسه كملت عندنا هنا الحشوة وهنا التمن. هسه نديره مكونات فوقها ونرجع نسوي وياكم التبسي. تخلوه على نار هادئة يتهدى. هسه ما بعد رجعت وياكم، كملنا هذا التمن، باعوا يخبل يجنن. وهسه شو نسوي؟ سوينا التبسي هذا. هنا شو عندنا بالتبسي؟ عندنا باذنجانتين، شجرايتين، 3 طماطيات، راس بصل، 2 بوتيتات، وهذا اللحم قطعناه وياه. هسه شو نسوي؟ نحط عليه، احنا حامسينه، نحط عليه هذا المعجون حبايب قلبي، وشوية كجب، يعني خاشوقتين مال كجب. هسه شو نسوي؟ نحطه بالجدريه، يعني اكمل وارجع لكم حبايب قلبي. هسه احط وياكم البهارات. هنا عندنا بهارات التبسي، هنا عندنا ماجي شوي عمود نكهات، هنا عندنا بابريكا. اكمل باعوا بنات شلون تبسي والله العظيم. اكمل وارجع لكم. مع السلامة. لا تنسوا لايك.